برضو انا لقبي انا ام خالد، انا اسمي ام خالد. شوفي هلكيت الناس حواليا، بس بكره لما اقعد لحالي انا اللي خاص، انا اللي ابني اللي راح مني، مش الناس، مش اي حدا راح مني، ابني انا مش كل الناس راح. بعرف يعني راح علي انا مش على يعني هدول الناس اللي حوالي، مزبوط بيخفف عني شوي، بس لما اقعد بكره لحالي رايحه بضل اعيط على حالي لان ابني ابني راح علي انا، بس انا راح اضل اطلع السر علي طول حياتي.